أخت تقول: سؤال عن امرأة كانت غير ملتزمة بالحجاب الشرعي، فكانت مبتلية بلبس البنطال الضيق عند خروجها من البيت، ثم هداها الله وتابت إلى الله بعد أن علمت بحرمة لبس البنطلون. سؤالي يا شيخ: أشكو إلى الله ثم إليكم من زوجي الذي يمنعني ويضايقني في لبس الحجاب الشرعي، ويقول إن الحجاب هو تغطية الرأس فقط، وإن أكثر النساء تلبس البنطال، فلما التشدد؟ فأرجو منكم يا شيخ توجيه نصيحة لزوجي، فأنا والله أريد العفاف. أحسنتي، والله إنها عبارة بليغة، إني أريد العفاف، والله إنها عبارة بليغة، إني أريد العفاف وهو يأبى ذلك. فهل لعل كلمة من فضيلتكم سلمكم الله تكون سببا في هدايته؟ المصيبة ثم تسأل فتقول: وإذا أصر على ما هو عليه وطلبت الخلع منه هل أكون مصيبة في تصرفي؟ المصيبة التي لا يمكن أن تجبر أن يكون أمثال هذا السائل، أمثال هذا الزوج، ممن يحضر الدروس. هذه مصيبة ما بعدها مصيبة. امرأة تستر رأسها على رأي هذا الرجل الذي اخترع وافترع دينا من رأسه وليس له مستند لا في كتاب ولا في سنة. يا أيها النبي قل لنسائك، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. إيش بعدها؟ ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. لا تعرف هذه فلانة وهذه فلانة. طيب اللي بتلبس بتغطي راسها، اللي بتغطي راسها، هل تعرف هذه فلانة عن فلانة؟ والله يا إخواني، والله شيء عجيب، والإنسان في بيت الله ويريد أن يحفظ لسانه. لما ترى امرأة ساتر الرأس والدبر مكشوف بالمنطال الضيق، والله إن التحت يكذب الفوق والفوق يكذب التحت. والله هذه حياة عجيبة. الأسفل يكذب الأعلى والأعلى يكذب الأسفل. شيخنا هي موضة، هذه اثنتين ثلاثة مش واحدة. لكن هذا ليس دينا، هذا ليس دينا. الله يقول كيف لئلا يعرف، حتى ما تعرف هذه فلانة. لما تمشي في الطريق ما الناس تقول هذا زوجة فلان، يعني ما تعرف أبدا. كان رجل مخنث في المدينة نفاه النبي خارجها، والقصة في صحيح البخاري، وكان يعرف ما تحت الثياب. يعني المرأة يحرم عليها شرعا أن تلبس لباسا تخرج فيه فيعرف الناظر إليها ما هو تحت الثياب. شو يعني ما تحت الثياب؟ يعني سمينة ولا نحيفة وثديها صغير ولا كبير وكيف دبرها. طب اللباس النسوان اليوم شو تعرف ما تحت الثياب؟ ولم يبقى للزوج شيء، بل هي تظهر بعض النساء لما تلبس اللباس الضيق بحال مغري أكثر من لو أنها كانت عارية. فيا أختي لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. اثبتي على ما أنت عليه، فإن أبى إلا الشقاق وإلا النزاع فحينئذ تقع الفرقة بينكما. فالطيبات الطيبين والخبيثات للخبيثين، فإن أبى إلا أن يبقى خبيثا فأنت لست له، أنت طيبة فكوني لطيب. ومن ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. لا تطلب الطلاق ولا تطلب الخلع، لكن اثبتي على الحق الذي عندك. لا تخرجي خارج البيت وأنت يعني لست متحجبة ولا تلبسي لباس العفاف، وبالغي في التزين له وفي إغرائه. يعني بالغي في بيتك في أن يقضي نهمته وأن يقضي شهوته، وأظهري له كل مفاتنك في الخلوة بينكما حتى تقطع القيل والقال بالنسبة إليه، وتحبب إليه بهذا الحال. فإن أبى وبقي يعني موجود الشقاق والنزاع بينكما فالمآل أنت لست مثله، أنت طيبة وهو ليس بطيب. أما لباس الإشارة اللي بيغطي الرأس هذا ليس لباس شرعي فرنسي. كثير من إخواننا زوجته تلبس جلباب ولابسة إشارة، لا شعرها مبين. طبعا ليس لونه مبين، يعني معروف والله المرأة عندها شعر وعندها شعر، أذنيها ظاهرات، وإن لم يظهر جلدة الأذنين
وتقول هذا لباس شرعي. والله هذا تبرج، والله هذا تبرج، والله الذي لا إله إلا هو هذا تبرج. الله يقول فليضربن بخمرهن على جيوبهن. الخمار غطاء الرأس. أنا الآن لا أتكلم عن غطاء الوجه، أنا ما أتكلم، أنا أقر وأعترف أن غطاء الوجه فيه خلاف بين الفقهاء، لكن اسمع ما هو تفسير الآية. الله يقول فليضربن بخمرهن على جيوبهن. ما هو الخمار؟ غطاء الرأس. وما هو الجيب؟ فتحة الفستان، فتحة الصدر، الفستان هذا الجيب. الواجب على المرأة أن تضرب غطاء رأسها على الجيب. قال بعض التابعين في تفسير الآية قال فلا تظهر أعظم أكتافهن. عظم الكتف ما يظهر، يعني لما ترخي غطاء رأسها على جيبها مش لازم يظهر عظم الكتف. يعني لبست المرأة الجلباب والإشار وظهر عظم الكتفين، هذا تبرج، هذا ليس لباسا شرعيا، هذا لباس فرنسي. رأيت في بعض الجرائد، والله واحتفظت بالجريدة للآن، عندي نية أعالج أخطاء النساء في مدونة وكتاب كبير وأسأل الله أن يبارك في الوقت. احتفظت بهذا للآن. موديلات اللباس، جريدة من الجرائد، موديلات اللباس الفرنسي، تنظر كثير من هذه الموديلات محسوب هذه الأيام على أنه لباس شرعي، محسوب على أنه لباس شرعي. فالمرأة اللي بتلبس إشارب وبتلبس يعني زوجك أيها الأخت يريد منك تلبس إشارب، هذا لباس غير شرعي. اللباس الشرعي اللي بيسموه عندنا اليوم في تعبيرنا في أعرافنا اللي بيسموه البرنس. شو يعني البرنس؟ يعني تغطي راسها وتضرب بغطاء رأسها على إيش؟ على جيبها، بنص القرآن على جيبها. فلما تضرب على جيبها ستضرب على إيش من باب أولى؟ ستضرب على جيبها من الأمام ومن الخلف. فلما تضرب على الجيب من الأمام والخلف ستغطي أعظم الكتف. وكلما طال الغطاء كان أحب إلى الله. زوج لا يغار على زوجه، هذا والله هذه دياثة. رجل يعني يطلب من زوجته أن تلبس البنطال وتخرج في الطريق، والله هذه دياثة وليست هذه ديانة. والله المستعان، لا حول ولا قوة إلا بالله.